كمل نقاط براسك واروح. نقاط براسك، ومثل ما قلت لك هذا الحساب اصعد 15 براسك، براسك يصعد. يعني تخيل تصير عنده اربع حسابات 15 وواحد 18، تخيل. مثل ما قلت لك مالك مكان هنا، مالك مكان بال group، لا بهذا ال group ولا بذاك، وابقى حاقد عليك طول العمر، عليك وعلى ماهر الجزائر الديوس. ولا ادري بيوم ما دخل على امينو، ما يدخل امينو. اذا يدخل امينو راح يتذكر حسن، يتذكر حسن، يتذكر group حسن، فيقول لازم اروح لل group، اروح ل group هاي، يقول لازم اروح. اول اسم يجي على باله هو اسمي، سمعت؟ فما يدخل امينو. ليش يدخل هو؟ ترى بسببي ما دخل امينو بعد، بسببي ما دخل، لان بس يجي يتذكرني ولازم يجي على ال group. انت تدري ذاك اليوم هو من انت فلشت ال group بنفس اليوم راسل اخوي عباس وقال له هذا رابطه بالامبراطوريه، رابط group ي. قال لي الحسن خليج على ال group، خليج بس لا يسب، يجي بس ما يسب. شفت شلون؟ يعني فلش group ي ورادنا اجي على ال group مالته، رادنا اجي اتفاعل يمه. فلهذا السبب هو بعد ما دخل امينه. شنو هو؟ الله. شفت؟